رجعنا تاني ويشرفني وجود الأستاذ الدكتور نسيم معانا. مساء الخير يا دكتور. مساء النور. ازاي سعيد حضرتك بتشرفنا وبتنورنا وبتدينا دايما معلومات حلوة قوي. ربنا يخليكي، أهلا بحضرتك وأهلا بالمشاهدين. دكتور نسيم، عايزين نتكلم على مشكلة اجتماعية وصحية وبتسبب مشاكل وهي الشخير زي ما اتفقنا. أولا إيه هو الشخير؟ الشخير عبارة عن صوت بيحصل في معظم الأوقات أثناء النوم نتيجة انسداد جزئي في مجرى التنفس. انسداد جزئي في مجرى التنفس من خلال الفم ومن خلال الأنف، وبالتالي بيحصل هذا الصوت أثناء النوم نتيجة الذبذبة اللي بتحصل في سقف الحلق. تمام. هل بتبتدي من سن كام؟ هل ممكن الأطفال الصغيرة؟ طبعا الشخير مرض ممكن يعاني منه كل الأعمار، بس طبعا الأسباب بتختلف. الأطفال الصغيرة بيبقى أهم سبب بالنسبة لهم هو اللحمية، اللي هي اللحمية اللي خلف الأنف. دي بتبتدي حتى من سن 6 شهور أو سنة. وفي بعض الأوقات بيبقى مصاحب ليها كمان مع تضخم اللحمية، تضخم في اللوز، وده بيقفل مجرى الهواء من الأنف ومن الفم، وبالتالي الطفل بيبقى نفسه تعبان جدا أثناء النوم، بيحصل موضوع الشخير. طيب مع تقدم السن شوية بيبتدي بقى يحصل مشاكل الأنف، مشاكل الحساسية، الحاجز الأنفي، غضاريف الأنف، لحميات الأنف نفسها. ومع تقدم السن شوية كمان بيبتدي العضلات تضعف، بيبتدي سقف الحلق يضعف، وبيبتدي يحصل ترهل في سقف الحلق وترهل في العضلات. فكل مرحلة عمرية ليها أسباب خاصة بيها للشخير. طب هل عملية اللحمية ممكن تؤدي للشفاء تماما؟ حسب السبب بتاع الشخير. لو الشخير نتيجة اللحمية عاملة انسداد في مجرى الأنف، والانسداد ده مؤثر كمان على سقف الحلق، لحمية كبيرة قوي، وبالتالي النفس فيه مشكلة في الأنف والفم، فطبعا عمل اللحمية بيؤدي لتحسن الشخير وشفائه تماما. وده من الأسباب اللي المفروض إنها سهلة جدا. يعني احنا لما بنلاقي حد طفل بيشخر وعنده لحمية، ده من أسهل الأسباب في العلاج، لأن احنا مجرد إن احنا نشيل اللحمية خلاص الموضوع بيبقى انتهى والشخير بيتحسن. طيب ايه الفرق بقى بين الشخير حضرتك والسليب ابني او انقطاع النفس اثناء النوم؟ الشخير يعني كمظهر اجتماعي او حاجه بتضايق الناس، بتضايق الناس اللي بيسمعوا الشخص ده وهو نايم. الناس بتعتقد انه بس حاجه اجتماعيه فقط. لا، هي المشكله مش كده بس. الشخير ليه مضاعفات صحيه جامده جدا، عشان كده دلوقتي بقى الموضوع ده بنسميه الشخير واضطرابات النوم. الشخير مش بس بيبقى مصاحب لصوت، لا، بيبقى مصاحب لانسداد جزئي في مجرى التنفس، وبالتالي ده بيؤدي لمشاكل في الجهاز التنفسي والجهاز الدوري، بيؤدي مع الوقت لارتفاع ضغط الدم، وبيؤدي مع الوقت لارتفاع حاجه اسمها ضغط الشريان الرئوي، فبيؤدي لمشاكل كثيره جدا. درجه من درجات الشخير بنسميها السليب ابنيا او توقف النفس اثناء النوم، ودي بتتحسب لو حصل ان النفس توقف لمده 10 ثواني من الفم والانف، ده بنسمي العيان ده ان هو عنده السليب ابنيا ده او متلازمه توقف النفس اثناء النوم. طبعا دي بتتحسب، بنحسب كم مره وبنقيم العيان ده، هل ده عيان مايلد مودريت سيفير، يعني عيان بسيط، عيان متوسط، عيان عنده المتلازمه دي شديده. وعلى حسب التقييم ده بنفكر بقى في العلاجات.